جميع المغاربة فيهم الروح الوطنية، داكشي علاش كيصوتوا على حكيمي باش يفوز بالكرة الذهبية. وبصراحة هذا شرف كبير للكرة المغربية، ولكن ما كرهناش هذا الكاس يولي المشاريع التنموية، خصوصا اننا عارفين باللي بلادنا كتعاني كثير في البنية التحتية. الناس في الدواوير لا مستشفيات لا ادوية، والاطفال كيسافروا باش يلقاو المدرسة الابتدائية، والبداوي كيشود الارقام من اجل قنينه مائية، والشباب عاطل وغارق في مستنقع البلية، والتيرانات كاينين ولكن غير في المناطق الحضرية، والقدرون حتى هو كاين لكن غير في الاماكن الاقتصادية. داكشي علاش كنقول لك اخويا حكيمي كتستاهل الكره الذهبية، وهاد الشباب اللي كيدعموك حتى هما يستحقوا التنمية ويستاهلوا ملاعب في كل البادية، يستاهلوا فرصة شغل باش يحسنوا ظروفهم المادية، يستاهلوا مدرسه، يستاهلوا مستشفيات، يستاهلوا حياة طبيعية، ومن حقهم حتى هما يجي يوم ويفوزوا بالكرة الذهبية، واحلامهم اللي كيعتبروها مستحيلة تولي حقيقية. والشباب المغربي طموح ومنتج، خصو غير الارضية.